لو بتحب رباعيات صلاح جاهين اسمع عليه. انسان يا انسان ما اجهلك، ما اتفهك في الكون ما اطقلك، شمس وقمر وسدوم وملايين نجوم، وفكرها يا موهوم مخلوقة لك عجبي. وقال مع ان كل الخلق من اصل طين وكلهم بينزلوا مغمضين، بعد الدقايق والشهور والسنين تلاقي ناس أشرار وناس طيبين عجبين.